سلام البنات، j'espère كامل راكم ملاح. انا ça va الحمد لله. Alors اليوم جبتكم فيديو جديد، راح ندير معكم un coin coiffeuse، coiffeuse hollywoodienne à petit prix. البنات حتستفادوا بزاف parce que حنعطيكم des astuces هكا des décos et tout. Voilà, en premier j'ai commandé هاد la chaise، magnifique chaise، très confortable، en plus تدور، de bonne qualité، la matière تاعها بزاف شابه، en plus تهبط وتطلع كيما تحبوا تريقليوها، وفيها هذاك تاع le pousse-pied بزاف confortable. Donc شريتها 7000 دينار، prix imbattable parce que ailleurs تصيبوها مليون، مليون و200. الحانوت جاي في برج الكيفان، موحوس، rue موحوس. Donc voilà، هذا هو le coin اللي حندير فيه la coiffeuse ديالي. Donc حنحي هذيك l'armoire، و تانيت هذيك la petite table ما ساعدنيش كاع هذيك parce que صغيره، وعلى بالكم كيفاش تجبدوا الماكياج et tout، كلشي طايح في الارض وتخرب كاع الدنيا. En plus ما ساعدتنيش كي صغيره. Donc هذاك الحيط فيه 1 متر 50، تسمى c'est largement suffisant. ومن بعد هذيك لحقتني هاد la commande اللي لونسيتها sur Facebook parce que كنت حابه نشري هاد les lampes sur un site اسمه AliExpress à travers une page de vente sur Instagram. Donc من بعد هذيك على بالكم مع ال confinement et tout ما تلحقش حتى 3 شهور 4 شهور، ما كنتش قادره نتسنى. Alors كومونديتها sur Facebook، elle est un peu chère parce que في les sites et tout genre يكونوا شويه moins cher. حبيتهم بصح هذوك اللي يشعلوا en 3 couleurs، انا هذه اللي كما قلت لكم هذه تشعل une seule couleur، 4000 K، surtout تاع ربي daylight. Donc ساعدتني بزاف، en plus تزيدوا تنقصوا كيما تحبوا، فيها les ventouses وفيها واحد les pastilles هكايا اللي تلصق في les murs ولا في le bois ولا، وهذوك les ventouses اللي يلصقوا في الزجاجه directement. Donc voilà، انا شريت تاع 6 ampoules parce que ال miroir ديالي فيه la dimension تاعو 70 سنتيمتر، تسمى يكفوني، parce que من تحت ما كنتش حابه نكملها كامل le tout ب les lampes parce que كنت حن نستاليها genre في la coiffeuse باش ندير des pots de pinceaux، تسمى باش ما يجينونوش. ومن بعد تشوفوا les résultats. Donc en premier نوري لكم كيفاش تبلاصيو هادوما les ventouses في الوسمو. تدخلوا le bout ومعك تقعدوا تدوروا حتى يدخل كامل هذاك le bout تاع ال ventouse، تقعدوا غير تدوروا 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 يدخل normalement. Voilà، ومعك هادوك les pastilles، هادوما les ampoules كي تحبوا تلصقوها directement، les ventouses تحبوا تلصقوها directement في miroir كما راكم تشوفوا، واذا راكم حابين تلصقوها كيما انا لصقتها في الحطب تاع ال miroir، تزيدوا تلصقوا هادوك les pastilles، ومن بعد تنحي هذوك الكوارات les deux côtés، جهه نلصقها في ال ventouse وجهه نلصقها في ال miroir. Donc البنات évitez ما تقعدوا تنحيو تلصقوا هذيك اللصمه parce que décolla، وثاني تجيكم شويه صعيبه مع الاول باش تنحوها. Donc لازم تحسبوا شحال l'espace اللي تخلوه entre chaque ampoule هكا باش تجيكم الخدمه شابه. معك هذوك les fils نلصقهم من اللور بسكوتش هكا باش تجي الخدمه شابه وما يبانوش هذوك الخيوط. Voilà، ومن بعد هذيك كيما راكم تشوفوا لصقوهم غير هكذا، ما يبانوش، مش حيبانوا لكم. دوك هكا كي نشعل لكم l'ampoule وندورها لكم المرايه تشوفوا كيفاش le résultat. Donc عندي les ampoules شريتهم 4200 بلا livraison، حسبهم لي 4200، 6 ampoules. تحبوا دي تاع 10، تحبوا تاع 14، كيما حبيتو نتوما. فيها un fil USB هكذايا اللي ديروه في la boîte هذيك تاع ال chargeur وديروها في la prise normale. فيها une petite télécommande اللي حتشعلوا منها وتطفوا منها، تزيدوا تنقصوا la lumière كيما حبيتوا. La lumière بزاف هايله، توري لكم les vraies couleurs كيما الضو تاع ربي، c'est 4000 K. Donc بزاف ساعدتني هاد les lumières. Voilà le résultat بزاف شباب. ال miroir سقام لي 8200 البنات، prix imbattable. Donc voilà، ومعك دوكا راني حكمت هاد le vernis en teinte teck، حنديرها بالشيفون هكذايا parce que بال pinceau جاني résultat بزاف foncé، حبيت la couleur كيما le parquet، تسمى بالشيفون هكذايا vraiment جاتني couleur magnifique. وثاني تمتم تنشف، mais خليتها une journée هكا باش تنشف براحتها et tout، معك بونسيت légèrement باش يعطيني un effet هكا lisse شباب et tout. وهاد le bois vraiment جا شباب le résultat، genre دار un style bohème، style cosy. بزاف شباب، عجبني le résultat. وحانتاني اني نصبغ في le dos تاع les étagères هادوما باش ما يبانوش، ما تبانش démarcation ما بين الفوق والتحت. Donc voilà، راني نديرهم بالشيفون هكذايا، voilà، وتمتم ينشفوا البنات، ومعك poncer وها papier verre ولا وسمو وخلاص. هذا هو le résultat تاع l'étagère هذه الكبيرة فيهم، c'est 1 mètre de largeur و 35 de profondeur. ودرت زوج لصقتهم من بعضهم باش ندير des paniers تما de rangement. Voilà، genre حبيت ندير un style genre شوية différent. هاد ال vernis شريتو غير وقت 35000 ولا 40000، باطا كفاتني، درت واحد 5 étagères. Donc voilà، وقعد لي فيه هم les petites étagères اللي حنديرهم في le mur. Donc voilà، هدايا مول ما pincé، genre poncer يتهم et tout. وهاد le meuble حبيت نخليه هنا parce que genre حيوالم مع le style تاع la chambre. وديت تاني هاد les casiers تاع ال rangement، بزاف بزاف pratique وهايل وشباب. En plus ال prix تاعو قي 4000 دينار برك، فيه 4 tiroirs et tout. Donc شوفوا البيت كيفاش كانت، كنت en plein rangement، maquillage et tout. شوفوا، درت هاد السلل باش ن ranger فيهم الماكياج ديالي. السلل هادو هما واقع 5000 الوحدة ولا même pas، donc يساعدوكم بزاف. Le premier tiroir درت فيه les fonds de teint، les bases، les éponges، les fixateurs et tout. معاك نوري لكم في la deuxième vidéo كيفاش j'ai rangé الداخل ma collection de maquillage. انا البنات كما راكم تشوفوا اني ندير le tri parce que عفايس لي ما نستعملهمش، عفايس لي قدم et tout نرميهم البنات، ماشي ن stocker باش ن stocker maquillage ولا. Donc voilà، حاجات اللي نستعملهم، اللي يعجبوني، اللي نخليهم خير باش تربحوا البلاصة و genre ما تكونوش العفسة encombrée و chargée. Donc voilà البنات، هاد ال meuble بزاف pratique، بزاف هايل. Les tiroirs تاعهم ي glisser و facilement، genre يتغلقوا ويتحلوا facilement. و كما راكم تشوفوا من الفوق درت un papier adhésif هكذا effet marbré هكا باش ما يتوسخليش، وثاني نحط فوقو واش نحب وتجي الحفسه شابه. Donc voilà، من بعد دوكا راني ندير في les anti-cernes ديالي، les sticks contour et tout et tout. Voilà، même هاد les paniers هادوما اللي اسمهم هادوما تسلل هادوما noirs et tout، تاني pratique، ديرو فيهم les pinceaux، ديرو فيهم les rouges à lèvres ديالكم، genre هكا عفايس de rangement pratique و تاني moins cher. Voilà، كيما راكم تشوفوا راني ن organiser شوية بشويه. البنات، هاد le meuble شريتو 4000 دينار عند واحد ال magasin اسمه ما ديني Presque Parfait، جاي في ميسوني، normalement كاع تعرفوه. يجيب هاد des trucs de rangement et tout، هدايا في de 4 tiroirs. وثاني البنات تقدروا تحطوهم في salle de bain، تحطوا فيهم les sous-vêtements، تحطوا فيهم سرابت، تحطوا فيهم maquillage، les produits cosmétiques، واش حبيتو نتوما. Donc l'endroit وين حبيتو، en plus ماشي عريض بزاف et tout، وبصح vraiment il est profond. Les tiroirs تاعهم بزاف كبار، يرفدوا لكم العجب البنات. وثاني القجار تاعهم يتحلوا كامل، ماشي هذاك اللي يتحل نص ومعك لداخل قعدوا تعذبوا باش تجبدوا لداخل. Donc يتحل complètement، vraiment pratique بزاف شباب. Et maintenant راني ندير ستيب les rouges à lèvres ديالي في هاد rangement en acrylique. البنات، فيه من التحتاني فيه des tiroirs، وهاد الفوقاني وين ديروا les rouges à lèvres، les mascaras، les vernis، نتوما واش حبيتو تحطوا. ومن التحتاني تاعو درت فيه les rouges à lèvres aussi هكا باش ما يقعدوش ي traîner و منا ومنا. Donc رفد لي pas mal de lipstick. دوكا راني vidé ت هذاك le meuble، نخرجو ونديرو في بلاصتو l'armoire. L'armoire اللي حنخملها هاي ليك. دوكا راني vidé ت هذاك الحيط، دوك برك ن schématiser ه، ندير نشوف واش ندير، ندير les traces وين انا حابة نعلق هذوك les étagères، la hauteur اللي انا حبيتها. و l'armoire حرت ولا نديرها منا ولا منا، mais مش كنت نخليها في ديك ال coin، جات bien. دوكا ما بقى لي غير نعلق les étagères و quelques décos هكذايا، نديرها لكم في la prochaine vidéo باش نوري لكم le rangement make-up تاعي، كيفاش j'ai rangé tout mon maquillage et tout في هاد le coin وكيفاش ديكوريتو. ونقول لكم تهلاو في روحكم و j'espère عجبتكم هاد la vidéo، استفدتوا وديتو quelques idées. À la prochaine vidéo.